بسم الله الرحمن الرحیم. अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं उपेडिया यूट्यूब चैनल। अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल-यम्नि वल-ईमान वस्सलामति वल-इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्लाह। अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल-यम्नि वल-ईमान वस्सलामति वल-इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्लाह। अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल-यम्नि वल-ईमान वस्सलामति वल-इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्लाह। اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله.
اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله.